بونجور، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده هنبتدي مع بعض الريفيزيون فينال بتاعه المات، وهنبتدي في الفيديو ده بحل الموديل ديكزامان دو ليفر سكولير بتوع الجيومتري. طيب نبتدي كده مع بعض في اول موديل ونشوف ايه اللي هيحصل فيه. اول حاجه عندنا بيقول لا droite perpendiculaire à un segment en son milieu. droite perpendiculaire à un segment على segment en son milieu. طيب هو قال لي كذا حاجه، هي دي حفظ وناس كتير هتقول دي حفظ من ضمن التيورام حفظ. طب لو انا ما بعرفش احفظ خلاص ما اعرفش؟ لا. droite perpendiculaire يعني خط perpendiculaire على segment على خط تاني كده. droite يعني droite متكمله كده اهو. perpendiculaire على segment اهي perpendiculaire en son milieu يعني الجزء ده زي الجزء ده. مالها دي؟ ايه احنا اتفقنا انه لما يكون في حاجه مقسومه نصين بالظبط زي بعض هم دول زي بعض، والانجل ده كاترفنديس اكيد ده كاترفنديس لانه ده انجل بلا، فمعنى كده يبقى كل حاجه هنا زي كل حاجه هنا، يبقى دي هتكون اكس دو سيمتري. يبقى الدروات البيربنديكولار على خط في نصه تكون اكس دو سيمتري لانها بتقسم كل حاجه هنا زي كل حاجه هنا اهو. نيميرو 2 بيقول دون لا فيجور سيكونتر عندي 2 تريانجل، واحد اسمه A B C والتاني اسمه X Y Z. انا عندي تريانجل A B C، هو قايل لي ان تريانجل A B C سوبربوزابل للتريانجل X Y Z. الاثنين تريانجل دول سوبربوزابل، معنى انهم سوبربوزابل يعني انجل A قد انجل X، انجل B قد Y، انجل C قد Z. والكوتي A B اول حرفين زي اول حرفين X Y، B C زي Y Z. الاولاني مع الاخير A C زي X مع Z. طيب بنعمل ايه هنا؟ جه بيقول لي ميزور دو لانجل A بلس ميزور دو لانجل B، هو اللي ادهاني الاثنين دول مع بعض ب 140. A plus B ب 140 وعايز مني ميزور دو لانجل Z. ثانية واحدة، هو قال A و B يعني ده وده ما هم زي ده وده X و Y، يبقى أكيد التالت زي التالت. طب وانا اعرف التالت ازاي؟ ما انا عندي السم بتاع دول، لو كان عندي كل واحد لوحده كنت عملت 180 موال الاتنين. طب ما انا عندي مجموعين اوريدي، يبقى اعمل 180 موال 140 طلع 40، يعني السي ب 40 وفي نفس الوقت زد كمان زيه ب 40. ده عشان ايه؟ انهم سوبربوزابل. اوكي نيميرو 3 بتقول سي mesure de l'angle B égale 105. alors mesure de l'angle B rentrant. عشان اجيب الانجل rentrant هما المفروض ان الاتنين مع بعض 360، فعشان اجيب اي انجل rentrant هعمل 360 مو الانجل اللي عندي واشوف هيطلع كام، هتطلع 255 ديجري. يبقى الانجل rentrant هعمل 360 مو الانجل اللي عندي. نيميرو 4 بتقول انا عندي الفيجور دي ام بي انتر اسي، ادي ام بي ادي بي ام وادي ا سي دي ب 60 ديجري اللي هي ا ام سي ام ا ام بي، و بي ام سي ب 3 اكس وعايز لا فالور دو اكس. ده كده مادام ده ا سي اتقال على بعضه يبقى ده دروات، يبقى كل الانجلات اللي فوقيها ب 180. يعني لو انا عايزه ميزور دو لانجل سي ام بي هي عباره عن 180 اما اشيل منها 60 يعني ستيجال ا 120. طب وهو مديهوني بكام؟ ب 3 اكس، يبقى 3 اكس ايجال 120. انا عايزه اجيب الاكس يبقى ماشي 3 هي هنا بالفوا تروح هناك بالديفيزي، يبقى 120 ديفيزي 3 تطلع ايجال 40 ديجري. يبقى الانجل بتاعي هنا هيكون الاكس يعني 40 ديجري. طيب نيجي نكمل ونشوف نيميرو 5 بتقول دو تريانجل ريكتانجل. نركز مع بعض كده. دو تريانجل ريكتانجل سون سوبربوزابل سي. انا عارفه انها تيورام والمفروض تتحفظ، بس احنا اتفقنا انه حتى لو مش حافظين هنعرف نحاول نشوف ايه اللي بيحصل. نقط ونقط سون سوبربوزابل. لو انا عندي 2 تريانجل ريكتانجل اتفقنا لازم يكون عندهم ايه؟ هي اول حاجه من تريانجل ريكتانجل انهم عندهم انجل دروا، بس ده مش هقوله لان هو اتقال ضمنيا في كلمه تريانجل ريكتانجل ان الانجل دروا زي الانجل دروا. لازم يكون الايبوتنيوز زي الايبوتنيوز، يبقى سي ليبوتنيوز دي اول حاجه، وكوتي تاني سواء ده وده او ده وده. اي ان اوتر كوتي يعني si l'hypoténuse et un autre côté sont égales à leur correspondant.
يعني الهيبوتنيوز وكوتيه تاني قد اللي زيهم في التريانجل التاني sont égales à leur correspondant sont superposables. في الحالة دي نقدر نقول عليهم superposables. اللي عايز يحفظها طبعا التيوريم تتحفظ. هحاول انزل لكم ورق فيه الريماركات كلها عشان الدنيا تبقى تمام. طيب deuxième question بيقول numéro 1 si l'angle x superposable مع l'angle y l'angle x et l'angle y supplémentaire. 2 ايه supplémentaire. يعني ايه supplémentaire؟ supplémentaire يعني الانجل x بلس الانجل y ايجال 180. طب هو هنا بيقول لي ان الاثنين قد بعض، يعني ده زي ده، يعني الاثنين زي بعض. يبقى اعمل ايه؟ اقسم ال 180 على 2 يبقى كل واحد فيهم ايجال 90. يعني x ب 90 و y كمان ب 90. نيميرو 2 بيقول لو انا عندي تريانجل اهو كده وفي هنا دي باراليل للكوتيه ده E D و C B وعندي هنا دروات فوق كده هنا X و Y وهنا A وجيت قلت انه X Y دي باراليل E D باراليل B C وقال لي انه A E ايجال E C ده قد ده. قلت لما يبقى عندي كذا باراليل وعندي ده قد ده يبقى اكيد الناحية التانية نفس الكلام هتكون A D ايجال D B. فبيقول لي AD par rapport AB AD ايجال AB يعني ده قد ده. فطلب مني رابور بين AD و AB. نركز كده مع بعضينا. AD لو اعتبرناها ما هي شرطة واحدة اهي و AB بقى كل ده يعني شرطتين تبقى كأنها par rapport 2. يبقى الرابور بين AD و AB par rapport 2. نيميرو 3 بتقول لي دو دروات بيربنديكولير ونركز معانا لي دو دروات بيربنديكولير à une troisième يعني 2 بيربنديكولير على واحدة تالتة. الاتنين دول بيربنديكولير على التالتة هيكونوا مالهم الاتنين دول اصلا؟ هيكونوا باراليل سون باراليل. طب لو جه قال لي حاجة مختلفة قال لي دو دروات باراليل à une troisième يعني دي باراليل لواحدة ودي كمان باراليل لنفس الواحدة ils sont parallèles. يعني لو اتنين بيربنديكولار على واحدة هيكونوا الاتنين دول باراليل ولو اتنين باراليل للتالتة هيكونوا برضو ايه باراليل. طيب بعد كده بيقول numéro 4 la mesure de chacun de deux angles complémentaires de même mesure. هو يعني ايه angle complémentaire؟ يعني leur somme est égale à 90 degrés. فبيقول لو الاتنين قد بعض يبقى نعمل ايه؟ نقسم ال 90 على 2. يبقى لو السبليمنتير 2 قد بعض نقسمها على 2، لو الكومبليمنتير 2 قد بعض نقسمها على 2 تبقى الانجل الواحد ب 45 دجري. نيميرو 5 بتقول سي 2 دروات 150 2 دروات 50 يبقى alors des angles ايه؟ des angles opposés par le sommet en même mesure. opposés par le sommet 2 par le sommet هيبقى عندهم نفس المزور. نيميرو 6 بتقول لو التريانجل A B C superposable مع تريانجل L M N alors mesure de l'angle ونركز مع بعض A C B هيبقى زي انهو انجل mesure de l'angle مين الناحية التانية؟ بمنتهى البساطة ومن غير ما نعقد نفسنا A C B يعني خد الاولاني التالت التاني A C B هعمل نفس الكلام L N M همشي بنفس الطريقة L N A M لا دوخ نفسي ولا اتعب في حاجة. طيب نيجي لتروازيام كيستيون هي ديمونتري. طبعا مش هيجيلنا ديمونتري لكن ممكن يجيلي نفس القصة مطلوب مني حاجة عايز مزور حاجة كده فاحنا برضو هنحلها وبرضو احنا محتاجين نتدرب على الديمونتري عشان بعد كده ومش معنى ان الاكزامان شوازير السنة دي يبقى خلاص احنا يعني هنتأقلم على كده لا. هنا دي A D C B هنا 5 سنتيمتر 3 سنتيمتر 65 degrés oui 5 cm. Dans la figure ci-contre, mesure de l'angle ADB égale 65 degrés. BAD, BAD, ED, BCD égale 90 degrés. AB est égal à ACB égale 5 cm, AD égale 3 cm. Citez les conditions pour lesquelles les triangles ABD et triangles CBD sont superposables. يعني عايزني اعمل بروفين انهم سوبربوزابل ماشي دي مش هتيجي في اكزامنا بس هنعملها. وبعدين عايز لا لونجور دو سي دي وعايز ميزور دو لونجل دي بي سي.
طيب حاجه كده دلوقتي. الاول انا عايزه اعمل ديمونتري ان التريانجلين دول سوبربوزابل لبعض. اول حاجه هعملها هبتدي اشوف انا عندي ايه. انا عندي ا بي قد بي سي، ادي كوتي. طيب وعندي انجل قد انجل، mesure de l'angle A égale mesure de l'angle C ب 90 degrés. ده انجل 90 وده كوتي جنب ال 90. طب هو فين الهيبوتنيوز؟ يمكن تنفع كاتريم كا اهو الهيبوتنيوز. طب هو ده قد الهيبوتنيوز في التاني؟ ايه ده هو الهيبوتنيوز. يعني الهيبوتنيوز بتاعي كمان هيبوتنيوز بي دي كمان هو اللي في التريانجل ده هو اللي في التريانجل ده. فهاجي كده الحاجات دي هو اللي مدياني، يبقى اجي اكتب له كده بويسكو، وادي نيميرو 1 ادي نيميرو 2 وادي نيميرو 3. دونك التريانجل ده سوبربوزابل للتريانجل ده. اما اجي انطق التريانجلين السوبربوزابل اقول الاولاني عادي ا بي دي. طب التاني اقوله ازاي؟ انا قلت ا بي دي، يعني مشيت من عند الانجل دروا على الكوتيه للسنك ورحت للتاني. هعمل نفس الحكايه، الانجل دروا للكوتيه سنك يعني سي بي دي، يبقى سوبربوزابل مع سي بي دي. مادام دول سوبربوزابل يبقى اقدر اقول دونك اي كوتيه هنا قد اي كوتيه. هو عايز مين عشان ما تعبش نفسي؟ سي دي الاولاني والاخير، يبقى قد مين؟ ا دي. يبقى دونك ا دي ايجال سي دي، وا دي عندي فوق بكام؟ ب 3، يبقى ده ايجال 3 سنتيمتر. طب عايز مني mesure de l'angle دي بي سي. فين دي بي سي؟ دي قلنا بناخد اول خطين دي بي، ادي دي بي اهي، وبعدين ناخد تاني حرفين بي سي، ادي بي سي. اللي بين الخط ده والخط ده هو الانجل ده. طب ده قد مين؟ ده اهي دي بي سي، دي بي سي همشي بالمشقلب يبقى قد دي بي قد دي بي قد ده. طب وانا اعرف ده؟ ما اعرفه لان ده تريانجل وعندي انجلين فيه اقدر اعرف التاني. يبقى اما هاجي اقول ميزور دو لانجل ده، دونك ميزور دو لانجل ده هيكون قد ميزور دو لانجل دي بي سي، يبقى قد دي بي طب ودي بي هجيبه ازاي؟ هقول 180 لان انا في تريانجل موان، وافتح بارانتيز 90 بلس 65 تطلع ايجال 25 دجري. يبقى انا كده جبت ميزور الانجل ده ب 25 وده زيه ب 25. طيب بعد كده بيقول لي انا عندي الفيجور دي، بيقول لي ان عندي كل الكوتيهات باراليل ا دي باراليل دي او باراليل اكس ايجريج باراليل بي سي. التريانجل بتاعي عامل كده، وده الكوتيه اللي فوق ا دي، هنا دي او سوري دي ا او، هنا او دي، هنا ايجريج اكس، وهنا سي بي. وقال لي انه ده باراليل ده باراليل ده باراليل ده. لازم اخد بالي من الرسمه ومن اللي مكتوب، عشان ساعات في حاجات بتبقى مكتوبه مش محطوطه على الرسمه، وحاجات محطوطه على الرسمه مش مكتوبه. يعني هو هنا كاتب انهم باراليل لبعض لكن مش حاطط علامه الباراليل على الدسم. ا دي ايجال دي اكس، يعني الحته دي قد دي ايجال اكس بي، التلاته دول قد بعض. فانا على طول هقول بويسك ده لو انا بعمل ديمونتري بويسك ا او باراليل او دي باراليل اكس ايجريج باراليل بي سي، مادام دول باراليل بعض، وبويسك كمان انه ا دي ايجال دي اكس ايجال اكس ايجريج اكس بي، يبقى دونك الناحيه التانيه نفس الكلام، مش ايجال ليهم لكن هما ايجال الناحيه التانيه. يعني هقدر اقول هنا انه ا او ايجال او ايجريج ايجال ايجريج سي، دونك ا او ايجال او ايجريج ايجال ايجريج سي، دول كده ايجال بعض. طيب جه قال لي ا سي ايجال 9، دي كلها ب 9. طب هي متقسمه 3 حتت قد بعض، يبقى اقدر اعمل فيها ايه؟ 9 ديفيزي بار 3 تطلع ايجال 3 سنتيمتر. يبقى انا كده جبت كل حته فيهم. هو عايز مني طول ا ايجريج شايفين واخده 2 يعني 3 و 3 يبقوا كام؟ 6. 3 بلس 3 اتجاه 6 سنتيمتر. نيجي الكاتريم كيستيون بتقول انا عندي الشكل ده كده، وبعدين كده كده، وبعدين ده عامل كده اهو. عندي هنا دي 130 دي او اف دي سي، هنا 45 وهنا ا وهنا بي. وبيقول لي انا عندي ا بي
باراليل سي دي باراليل او اف، كل دول باراليل لبعض. وعندي ميزور دو لانجل A ب 45، ميزور دو لانجل E ب 130، عايز ميزور دو لانجل ACE. ACE يعني كل الانجل ده. حتة حتة كده نفهم مع بعضينا ايه اللي بيحصل. اولا عشان اشتغل بالباراليل واجيب الالترنانترن والكورسبوندان لازم امسك 2 باراليل وبينهم خط زيادة. طيب لو انا جيت بصيت على ده في الرسمة اهو، ده باراليل وده باراليل، عايزة اوصلهم، مفيش غير الخط ده يوصلهم، عملوا حرف ايه؟ زد، فبقت دي عند بوزة الزد هنا تبقى دي زيها عند البوز من هنا، يبقى دول كده باراليل. يبقى اجي اكتب له بويسك انه ا بي، مش هكتب كل الباراليل، انا هكتب الاثنين اللي انا هستعملهم، ا بي باراليل سي دي. يبقى دونك ميزور دو لونجل ا، الانجل عند ا هيبقى ايجال ميزور دو لونجل ده يتنطق ازاي؟ ا سي دي ميزور دو لونجل. شايفين ميزور بتتكتب ام ميسكول والانجل ا سي دي. انا عارفه ان كل ده مش هيفيدنا بكره، لكن عموما احنا بنبني لمستقبلنا. ايجال 45 دوجري. طب وليه؟ ايه السبب؟ الترن انترن. الترن ايه؟ انترن، يعني دي تطلع 45. طيب لو انا جيت بصيت على 2 باراليل تانيين، ادي دي ودي، شايفين؟ اوصلهم ازاي؟ مفيش غير الخط ده يوصل بينهم، يعني عملوا حرف يو، فيبقى الانجل ده مع اللي هنا ده الجزء ده بس انتريور سوبليمنتير. ايه ما دام كنا عملنا ده من الاول وجبنا كده الانجل، لا ده هو عايز كل ده، يعني عايز الحته دي لوحدها وعايز الحته دي لوحدها، فاحنا جبنا الجزء ده، محتاجين نجيب الباقي. يبقى بويسكو دي سي باراليل اف او، دونك mesure de l'angle DCE اللي هو الانجل ده DCE plus mesure de l'angle E égale 180 intérieur supplémentaire. او ممكن على طول كنت اقول الانجل ده égale 180 moins 130، يعني mesure de l'angle DCE كان ممكن اقولها على طول égale 180 moins 130 égale 50 intérieur supplémentaire. يبقى دي طلعت بكام؟ ب 50. هو عايز مني الانجل ده كله، يعني عايز ميزور دو لانجل سي كله. ميزور دو لانجل سي يعني 45 بلس 50 تطلع ايجال 95 دوجري كده اهو. تمام؟ طيب نيميرو بي بتقول ان انا عندي دروات كده ودي كده وده كده اهو وده كده، ده سي دي ا وبي، وهنا ده الانجل ده ب 110 دوجري، ده 90 دوجري 40 دوجري، وهنا ام. mesure de l'angle AMB égale 110، mesure de l'angle AMD 90. المهم في الاخر عايز مني mesure de l'angle BMC. دي بمنتهى البساطة انا عندي دي انجلات حوالين بوين، يعني السم بتاعتهم 360. mesure de l'angle BMC اللي ناقص ده هو عبارة عن 360 موان، وافتح بارونتيز اكتب كل اللي عندي، يعني 110 بلس 90 بلس 40 تطلع ايجال 120. يبقى بي ام سي طلعت ب 120 دوجري. نروح على كيستيون نيميرو 5 وبتقول ان انا عندي دو تريانجل عاملين كده مع بعض فراشة سي دي ام، وهنا ا وبي. عندي الكوتيه ده قد الكوتيه ده والكوتيه ده قد الكوتيه ده، ومحتاجة اعمل سوبربوزيسيون تريانجل ا ام بي سوبربوزابل مع تريانجل بي ام سي. مش مهم انا عايزه اعمل ايه، المهم انا هستفيد بيه في ايه. انا دلوقتي عندي الكوتيه ده ا بي ا ام هيبقى قد ام دي، ادي كوتيه، وعندي سي ام قد ام بي، ادي 2 كوتيه، فانا محتاجه يا كوتيه تالت يا انجل. الكوتيه التالت معرفش عنه حاجه، لكن اعرف ان الانجل ده قد الانجل ده اوبوزي بار لو سومي، مش دول عاملين اكس كده اهي. يبقى mesure de l'angle ده اللي هو اسمه AMB هيكون قد mesure de l'angle CMD. في الانجل مش مهم الترتيب، المهم ان انا ابقى جايبه نفس الانجل CMD opposé par le sommet، وبكده ابقى انا ثبت دونك تريانجل AMB. دلوقتي بقى مهم الترتيب، AMB سوبربوزابل مع التريانجل. انا ابتديت من اللي هناك للي عند الأ اللي عليها شرطتين دي، وبعدين رجعت للي عليها شرطة، فهعمل نفس الكلام. فين اللي عليها شرطتين؟ اهي، مش من عند الام، من هناك. يبقى دي ام سي، يبقى سوبربوزابل مع دي ام سي. بكده اقدر اقول يبقى الانجل ا هيطلع قد الانجل دي اهو، ا قد دي، ام قد ام دول اللي احنا جبناهم من بدري، وبي قد
سي، والانجل سي قد الانجل بي. ابقى كده ثبت السوبربوزيشن وفي نفس الوقت ايه عملت كل الانجلات اللي المطلوبه مني. اخر بروبلم اللي هي الكونستركسيون جيومتريك دي هنلغيها لانه عشان وقت الفيديو ما يكونش طويل عليكم، واشوفكم في الفيديو الجاي مع موديل 2. ميرسي ليكم خالص، باي باي.